احتفلنا وفرحنا بتأهل المنتخب المغربي إلى دور الربع نهائي في كأس العالم كأول فريق عربي يحقق هذا الإنجاز. ولكن في أعماق تفكير الكثيرين هناك ترقب وتخوف من المباراة القوية الحاسمة التي ستجمع المغرب والبرتغال. المباراة التي ستقام يوم السبت القادم يتحضر لها المنتخب المغربي بشكل كبير. ها هم اللاعبون يتمرنون بمثابرة بعد استراحة قصيرة منحها إياهم المدرب وليد الركراكي. التدريبات اليوم دون حضور إعلامي، وغدا أيضا سيجري اللاعبون تدريباتهم الأخيرة قبل المباراة التاريخية. المنتخبان المغربي والبرتغالي يمتلكان لاعبين محترفين وأقوياء، أهمهم مثلا لدى المغرب حارس المرمى المغربي ياسين بونو الذي صد ركلتين ترجيحيتين في المباراة مع إسبانيا. وبونو يلعب مع نادي إشبيليا الإسباني ويبلغ من العمر 31 عاما. اللاعب الآخر هو أشرف حكيمي مدافع المغرب الشرس، سجل هدفا حتى الآن في المونديال ويلعب مع نادي باريس سان جيرمان الفرنسي ويبلغ من العمر 24 عاما. اللاعب حكيم زياش في مركز الوسط المهاجم والذي سجل أيضا هدفا واحدا حتى الآن أمام كندا، عمره 29 عاما ويلعب مع نادي تشيلسي الإنجليزي. أما في المنتخب البرتغالي فطبعا رونالدو الغني عن التعريف، وهو أيضا سجل هدفا واحدا في المونديال في شباك غانا بدوري المجموعات، ولا يلعب رونالدو حاليا مع أي ناد بعد فسخ عقده مع مانشستر يونايتد. في البرتغال هو برونو فرنانديز، سجل هدفين حتى الآن في المونديال ويلعب مع نادي مانشستر يونايتد في مركز الوسط المهاجم. أما اللاعب غونزالو راموس فاجأ الجميع بتسجيل 3 أهداف في مباراة البرتغال وسويسرا، والعيون الآن عليه. عمره 21 عاما ويلعب حاليا مع نادي بنفيكا البرتغالي. هؤلاء اللاعبين يجرون الآن تدريباتهم مع زملائهم الآخرين. والمنتخب البرتغالي أيضا يستعد بشكل كبير لملاقاة المغرب.